هذا هو ال domaine اللي ما كيهضر لكم عليه حتى واحد، حيت بكل بساطة خصو l'expérience. خليكم معايا. مرحبا بكم في CMEF، معرض الصين الدولي ديال المعدات الطبيه. هذا المعرض هو واحد من اكبر المعارض في العالم ديال المعدات الطبيه، كيجمع الاف الشركات من مختلف الدول، كل واحد جاي يعرض احدث التكنولوجيا في المجال الصحي، من اجهزة التشخيص، المعدات العمليات، وحتى حلول كاملة ديال المستشفيات. هنا كتلقى كل ما كيدخل في المجال الطبي مجموع في بلاصة واحدة وباعلى مستوى. ما عرفتش علاش في هاد les domaines اللي فيهم l'innovation، فيهم بزاف ديال les technologies، ما كتلقاش فيهم العرب بزاف. هنا اللي جيتي تشوف كتلقى الشناوه، الناس من l'Asie، من l'Europe. كندوي على l'Asie، كندوي على الفوق، فهمتي؟ l'Asie ديال بصح. اما العرب ما كتلقاهمش هنا. العرب كتلقاهم في ال Canton Fair، تلقاهم في البلايص اللي فيهم produit ات، فهمتي؟ داكشي ديال بيع وشري بالزربه، البلايص اللي كيقتلوا الاقتصادات ديال العرب. كيف هادشي هذا مؤسف واحد شويه، ونتمنوا من الله الخير. خليكم معنا في ستوريات.